طيب خلينا نبلش أول إشي بطاقتك يا برج الجوزاء. عم شوف حاليا أنت عم تركز على كيف تشافي حالك، كيف تداوي حالك، مركز أكتر، عم تهتم بصحتك أكتر، عم تهتم بحالك أكتر، عم تحب أيضا تطلع في الطبيعة، أو عم شوفك شخص مش عم يلتزم بالطرق التقليدية لحل الأمور أو للعمل مع الأمور. عم شوفك عم تتخذ طرق غير تقليدية لحل الأمور. أيضا من الناحية المادية عم شوف إنه أنت مركز أكتر من الناحية المادية. في عندك حاليا عم تحس برضا، رضا نفسي، عم تحس أنت بالوضع المادي وأيضا بالوضع العاطفي عم تشتغل أكتر، وصلت إلى مرحلة اللي أنت عم تحس فيها بالرضا النفسي عن وضعك المادي. ممكن عم تفكر بأنك تتطور أكتر من الناحية المادية وأيضا من الناحية العاطفية، ولكن أنت حاليا في مرحلة راضي فيها عن نفسك وراضي فيها عن اللي بيصير. عم شوف فقط من الناحية العاطفية أو للبعض منكم من الناحية المادية، لأنه في عندك أوراق مادية كتير طلعت، فمبين أنك مركز أكتر على الوضع المادي. ولكن البعض منكم عم شوف أنه أنت عم تحس أنه أنت عم تبذل مجهود ومش عم يعود عليك بالنتيجة اللي أنت بدك إياها. البعض منكم عم يحس إنه عم يحط كتير في العلاقة، عم يحط كتير بالشغل، عم تعطي من حالك كتير. وأيضا عم شوف إنه أنت عم تاخد الأمور بعفوية، عندك the fool card، يعني عم تاخد الأمور أكتر بعفوية، عم تخليها تمشي مثل ما الله بيريد عم شوف. ولكن بنفس الوقت عم شوف إنه في عندك خط واضح أنت عم تمشي عليه، لأنه عندك أيضا the Emperor card. The Emperor card شخص بيعرف شو هو بيريد. فإذا أنت بالعلاقة مع حبيبك، مع شريكك، بتعرف أنت شو بتريد من العلاقة، ولكن بنفس الوقت مش عم تضغط على الأمور، يعني عم تخليها تمشي مثل أو تيجي مثل ما هي تيجي، ولكن يعني براسك أنت في داخل نفسك بتعرف أنت شو بتريد من هالشخص، شو بتريد من هالعلاقة. خلينا نشوف طاقة الشريك أو الحبيب. حاليا الحبيب عم يفكر كيف يداوي نفسه، healing. عم شوف متضرر، حبيبك شريكك متضرر نفسيا، عم يحاول يشافي حاله، يداوي حاله نفسيا. في عنده حبيبك في مفترق طريق، في عنده شيئين لازم يختار منهم، شخصين، انت العلاقة وعمل وظيفة، العلاقة أو العائلة، في أمامه شيئين عم يحاول يوفق بينهم، وهو حاليا في متناقض نفسيا أو غير قادر على اتخاذ القرار حاليا. فهو عم يركز أكتر كيف يشافي حاله، كيف يداوي حاله. عم شوف إنه من الناحية النفسية مشوش، عم يحس إنه عم يحس بخسارة من نوع ما. للبعض منكم اللي أنت مش عم تحكي مع الحبيب والشريك، هو عم يحس بخسارة، عم يحس إنه خسر إشي، عم يحس إنه خسرك، إنه خسر العلاقة. في عنده مشاعر وأحاسيس بالذنب كتير عميقة. الشخص اللي عم تتعامل معه عم شوف إنه حاليا نفسيا كتير متضرر هالشخص، كتير تعبان، عم يحس بندم. ممكن أنت اللي تكون تركت العلاقة أو افترقت مع هالشخص، ولكن هو التغيرات اللي عم يحس فيها حاليا عم يشوفها مفاجئة، ما كان يتوقعها. عم يحس بخسارة بخسارة بالحب، العاطفة. عم يحس إنه خسرك، خسر التواصل، وعم يعيد ويزيد بالتفكير بالماضي. عم يركز أكتر على الجانب السلبي بالعلاقة. بالنسبة لطاقتكم المشتركة، أو ممكن نشوف واحد من الأسباب اللي أدت له وجود مشاكل بينكم، في بينكم غيرة كتير. في شخص عم يغار كتير على الشخص الآخر، متحكم، في شخص متحكم، controlling، بيحب إنه الأمور تمشي مثل ما هو بيريد، أو بيحب يتحكم بالشخص الآخر، أو كأنه يمتلك الشخص الآخر. لأنه عم شوف المشاكل أغلبها عم تنبع بسبب إنه هالشخص بيحبك كتير، أو بسبب وجود مشاعر عميقة كتير بينكم أدت إلى وجود غيرة عميقة بينكم. في شخص بالعلاقة كتير متحكم، بيعتبرك، في طرف بالعلاقة بيعتبر الطرف الآخر ملكه. فأيضا ممكن هالشخص جسديا كتير بيغار عليك، أو أنت بتغار على هالشخص جسديا كتير، لأنه ممكن يكون محوط بأشخاص عدة، وأنت أو هو مش عاجبه هالإشي. الشخص مش عاجبه، الشخص الأمامي، الطرف اللي أمامي مش عاجبه إنه في أصدقاء كتير حواليك، وهالإشي أدى إلى وجود حواجز بينكم وأسلوب دفاعي، أسلوب هجومي بينكم، دفاعي وهجومي. أنت دائما مستعد، على أهبة الاستعداد لأي إشي. عم شوف أيضا واحدة من الأسباب اللي عم تعيق العلاقة بينكم والتواصل بينكم إنه أنتوا كتير مركزين على الماضي، اللي صار بالماضي. في أشخاص، البعض منكم متحزن إنه الأمور كانت أفضل بالماضي، أفضل من ما هي عليه حاليا، وبده الأمور ترجع مثل الماضي أو تكون مثل الماضي. ما في عقلية منفتحة ممكن، لأنه الأمور ممكن دائما تتغير الأمور. في شخص متمسك بالتواصل القديم اللي بينكم، المشاعر القديمة اللي بينكم. نشوف خطوتك أنت بالمستقبل، الخطوة القادمة لبرج الجوزاء، self love. فأنت مركز كتير ورح تركز أكتر على حالك، كأنه عم شوف إنه أنت ممكن حسيت إنك عطيت كتير لهالعلاقة ولهالتواصل، فأنت مركز حاليا أكتر على حالك. أيضا عم شوفك عم تحس إنه الإشي اللي سويته للبعض منكم اللي اختار قرار معين أو إشي معين، عم شوف إنك راضي عنه، عم تحس إنك طلعت من الموضوع منتصر. مركز على الجانب الروحاني كتير بحياتك في المستقبل. خطوتك للمستقبل رح تركز أكتر على الجانب الروحاني، لأنه أنت بتحس إنه هاي هي الطريقة الوحيدة أو الطريقة الصح الأفضل لحل الأمور، إنه أنت تركز على حالك، تشتغل على حالك، تطور من حالك، إنه مش مش كل إشي في عندك القدرة على حل المشاكل. في بعض الأشياء أنت لازم تشتغل عليها جوا حالك، وهو لازم يشتغل عليها أيضا جوا حاله. فعم شوف في المستقبل أنت عم تفكر لسه باستقرار، بدك إشي مستقر، بدك على الناحية العاطفية أو من الناحية العاطفية بدك تكون أسرة، ولكن عم شوف إنك بالمستقبل ناضج أكتر، لأنه عندك بكروتك أو بالطاقة الحالية عندك أغلب الكروت شخصيات صغار أو شخصيات غير ناضجة أو غير mature عقليا، ولكن بطاقتك للمستقبل عندك ملكتين، Queen of Wands و Queen of Swords. فبيبين إنه أنت من خلال ال self love، ال self healing، من خلال الشفاء الذاتي راح توصل إلى مرحلة اللي أنت تكون فيها ناضج فكريا، يعني حتى بحكمك على الأمور وبحكمك على العلاقة وباتخاذ القرارات بهالعلاقة راح يكون منظورك منطقي أكثر، راح يكون منظورك logical أكثر أو في حكمة أكثر، لأنه أنت مركز على الجانب الروحاني أيضا. فأي قرار راح تختاره مش راح يكون قرار بناء على يعني قرار متهور، مش راح يكون قرار متهور. بالنسبة للخطوة القادمة للحبيب أو للشريك، راح يمر بتغيرات هالشخص، cycles، وعندك the death card، ففي إشي بحياته هالشخص عم يسكر فيه حاليا، كارما لازم يحلها، أو أيضا the wheel of fortune عندك هون، the devil. بصراحة الشخص اللي أنت عم تتعامل معه أغلب العقبات اللي بينكم هي عقبات في داخل هالشخص، يعني في عنده the devil، فهالشخص من جوا بعقله الباطني في عنده عادات لازم يتخلص منها، أشياء لازم يتخلص منها. The wheel في عنده تغيرات لابد من إنه تصير، ولكن هو عم شوفه بده يحكي، لأنه Ace of Swords تواصل، Eight of Wands أيضا تواصل سريع. فهو البعض منكم اللي مستني خبر من هالشخص عم شوف بخطواته بالمستقبل في عنده نية إنه هو يحكي معك، والحكي رح يكون عم شوف على جانب صداقة أكتر، يعني رح يحاول يرمم الأمور اللي بينكم أو يصلح الأمور بينكم بإنه يكسبك كصديق قبل ما إنه يكسبك كحبيب، لأنه هو بيشوف إنه هاي هي الطريقة الأمثل لحل الأمور. ممكن يكون التغير بأسلوب الحكي معه، إنه رح يحكي معك بطريقة مش كتير flirtatious أو ما فيها كتير غزل أو مش كتير مشبعة بالعاطفة، ولكن ممكن تكون على جانب الصداقة أكتر، إنه بشوف بده هالشخص يكسبك كصديق قبل ما إنه تكون حبيب. أيضا Ace of Swords تواصل رح يكون في إشي رح يعترف فيه هالشخص، في عنده إشي بده يعترف فيه هالشخص، بده يحكي فيه. طيب بدنا نشوف طاقتكم المشتركة للمستقبل. في حدا، في طرف، لأنه هالطاقة بينكم مشتركة، ففي طرف عم يتبنى طاقة ال victim mentality، أو شخص دائما بيحكي للطرف الآخر إنه أنا مظلوم دائما، أنت دائما بتظلمني، أنت دائما. بيتخذ هالطريق، طريق إنه يحسس الطرف الآخر بالذنب. أيضا عم شوف أغلب الكروت اللي طلعت عندكم 10 of Pentacles، 4 of Pentacles، 8 of Pentacles، يعني أوراق جميعها مادية هون أو أرضية. فالطاقة بينكم، الطاقة الأرضية عادة تكون طاقة كتير بطيئة بالحركة، فالتحرك بينكم رح يكون بطيء. أيضا رح يكون في تحفظ كتير من الطرفين بإظهار المشاعر بينكم. رح توصلوا إلى مرحلة تحسوا فيها إنه فعلا أنت عم تحط مجهود وهو عم يحط مجهود، ولكن عم شوف في طرف منكم رح يرسم حدود، رح يقرر إنه يحط حدود في هالعلاقة لتجنب إنه الأمور ما تطلع خارج نطاق السيطرة. يعني أنتوا فهمتوا، عم شوف الطاقة المشتركة في المستقبل، أغلبكم فهموا إنه حتى ولو هي علاقة عاطفية لابد من إنه يكون في حدود ومساحة خاصة بكل طرف. لابد إنه يكون في مساحة لإلك، مساحتك أنت الخاصة، ومساحة لإله مساحته هو الخاصة. فعم شوف بالمستقبل في تحفظ رح يكون، حدود إيجابية، يعني هي حدود مش سلبية. في رح يكون بينكم حدود بمعنى إنه ما حدا يتجاوز مساحة الطرف الآخر. أيضا عم شوف في شراكة بالشغل، التواصل بينكم رح يكون أفضل. Page of Swords في عندكم رح يكون مواضيع أكتر تحكوا فيها، التواصل رح يكون صريح أكتر، مش رح يكون في مشاكل أكتر، يعني بس تحكوا مع بعض في نوع من النضج لحل المشاكل. حتى لو في مشاكل رح يعني تتناقشوا وتوصلوا إلى تفاهم مشترك بينكم، شغل مشترك بينكم. 3 of Pentacles، في شراكة بالشغل، أنت مجرد ما إنك تشتغل على حالك وهو مجرد ما إنه يشتغل على حالك، هاي تعتبر شراكة في المجهود، لأنه أنت عم تحاول تحسن من هالعلاقة وهو عم يحاول يحسن من هالعلاقة. الحلو صراحة بخطوات المستقبل، طاقة المستقبل جميعها، الحلو فيها إنه عم شوف في نضج كتير كبير بينكم، بالذات من بطاقتك أنت برج الجوزاء. عم شوف إنه في نضج وكبر بحل الأمور، فبتوقع أنتو بالمستقبل رح توصلوا إلى مرحلة، أو حاليا ممكن أنت already عم تفكر بهالإشي، جميع الخطوات اللي رح تاخذوها والقرارات رح تكون مبنية على للمستقبل. يعني أي قرار رح تتخذوه رح تفكر إنه للمستقبل. عم شوف إنه بدكم تبنوا مستقبل مع بعض. مجرد ما إنه أنت تحط مجهود على حالك وهو يحط مجهود على حاله، هاي هي الطريقة اللي لحتى تصلحوا العلاقة فيها وتكون أفضل.